من الصباغ. اليوم بدي أحكون عن surprising. Now let's get on the video. طبعا رح نفتح هيدي ال surprise egg، إياها هي هيدا الأرنب. خلينا نفتحها. نفتحها، هعجبكم اياها. okay، جبت مقص قصه، قصيته هلا بعده مع الاسم. خلينا نجرب معكم. okay، هي فتحت. عندها تلزيق، كل شي عندهم تلزيق هون مع المقص. اوه نشيل التلزيق. okay، راح افتحها هيك. فتحتها. اوه شو عنا؟ okay، عنا هولي. اول شي نشوف ال candy، اطيب شي هولي هن. خلينا ندوقهم. okay، ولا ما اصير افتحها. okay، ايوه هي مش كلهم عليك. ايوه هون كأنهم مثل ال candy صغار، لازم ياكلهم مع بعض. لما اكلهم هيك بيصيروا عمود. عادي ما بحبهم كتير، بس بعد هو لعبة سانتو تعال لعبة هيك، نحاول لهيك. ايه هيدا ايه اثنين يا راوي. okay اياها بدنا نركب على نشوف. شوف ال instruction راح اعجلكم اياها. هيك بتتحول لطيارة. حلو، بدي اكل بعد candy تعبين. اشوفكم بعدين، bye. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، اعملوا share و like و subscribe. Bye.